رمضان يا رمضان، اليوم جيت ندردش معكم شي شويه على رمضان. ما بغيتش نتسنى حتى يوصل لرمضان عاد نهضروا عليه. دائما انا كنهضر على الانسان خاصو اونتيسيبي، يحاول انه يفكر في الحاجه قبل من انها توصل. داكشي علاش اليوم بغيت غير ندردش معكم. ها هو رمضان جاي، ندردشوا على رمضان وشنو ممكن نستافدوا من رمضان، وكيفاش رمضان ممكن انه يعاوننا في تحديد المسار المالي ديالنا. واش فعلا رمضان هو فرصة باش نحددوا المسار المالي ديالنا؟ واش هو فرصة باش يا إما نحسنوا من الوضعية المالية ديالنا، ولا فرصة باش نغرقوا ريوسنا أكثر؟ دونك ندردشوا شي شوية ونهضروا على رمضان. إلا سولنا دابا أي واحد شنو هو رمضان بالنسبة لك، شنو هو رمضان؟ فاش كنقولوا رمضان عند أغلبية ديال الناس، رمضان هو العراضات، هو الطبلة تكون عامرة، هو الشهيوات، هو الإسراف، هو واحد الميزانية اللي طالعة. رمضان بالنسبة للناس هما هاد الأشياء الكثيرة اللي عندها علاقة غير بأننا ناكلو وبأننا نسرفو، وممكن أنه حتى أننا نشوفو ناس ونديرو عراضات والصهير. يعني هاد المسائل كلهم هما اللي تعنيو، هما اللي تعتبروا الناس أنه هذا هو رمضان. ولكن واش بصح هذا هو رمضان؟ واش رمضان هادشي علاش جاي؟ سؤال. واش عباد الله حنايا جينا لهاد الحياة غير باش نتبعوا وحدين اخرين واللي داروها نمشيو معاهم ونغمضوا عينينا وغير غاديين وما عارفين شريوسنا فين غاديين؟ بكل صراحه الانسان يوقف مع راسو. كيكونوا شي لحظات في الحياه ديال الانسان اللي كيكون فعلا غير غادي وما كيديرش وقفه مع راسو باش يعرف علاش كيدير شي حويجات. ولكن الا كنتي كتسمع هاد لا فيديو، بما ان هذا هو لو بون مومون باش تسول راسك واش انت جاي لهاد الدنيا غير باش تبع ناس وحدين اخرين اللي داروها ديرها حتى نتايا، او لا انه سي لو مومون باش تراجع راسك وتشوف داكشي اللي كدير واش صحيح ولا ما صحيحش، علاش اصلا كديرو، علاش الانسان يدير وقفه مع راساتو. ولا رجعنا للمساله ديال رمضان، كاينه واحد القاعده بعدا، قاعده ما تحتاج تفكير كتير. فاش كتكون الانطلاقه غلطه، فالنهايه ديال المساله اللي مشينا فيها كيفاش غادي تكون؟ ما يمكنش انايا تكون الانطلاقه ديالي راها غلطه ونتسنى النتائج اللي تكون زوينه واللي تكون مفرحاني وما عرفت شنو. ما يمكنش. الا كانت البدايه خاطئه راه اكيد انه النهايه خاطئه. بمعنى حنايا الا اعتبرنا هذا رمضان على اساس انه شهيوات، وعلى ان اساس انه عرادات، وعلى اساس انه ميزانيه واسراف، راه ما نتسناش من النتائج تكون شي حاجه مزيانه في الحياه ديالي. كان اليوم غادي نحاول انني نشرح كيفاش هاد العادات وهاد السلوكيات اللي كنديرو كيفاش عندها واحد التاثير خطير خطير على المستقبل المالي ديال اي واحد فينا. علاش؟ راه ماشي غير اشياء كنديروهم وصافي وكنساوهم وما كيكونش عندها تاثير في الحياه ديالنا، ما تيكونش عندها اثر في الحياه ديالنا. لا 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 لا, لا. ما يحسابش لينا انه راه غير كنديروا واحد الحاجه وصافي راه دازت وصافي. لا، الا بغيتي نتايا تاخذ بزمام الامور وبغيتي الحياه الماليه ديالك تكون مزيانه، خاصك ترد البال للسلوكيات ديالك. خاصنا نفهموا واحد القاعده، انه في السلوكيات اليوميه ديالنا، في اي حاجه كنديروها هي مرتبطه وعندها جذور مع العقل ديالنا، عندها جذور مع افكار اللي عندنا في العقل ديالنا. وما حدنا كنديروا هاد السلوكيات شنو كنديروا؟ راه بحال كنهزو كنسقيو واحد النبته وكتكبر، وهذيك النبته هي الافكار ديالنا، وهي هذاك الشيء اللي عندنا في واحد العقل اللي وهذاك العقل راه هو اللي عنده ارتباط مباشر على داك الشيء اللي كنعيشو اليوم وداك الشيء اللي كنعيشو في الحياه الواقعيه ديالنا. بمعنى انت اي حاجه كديرها اليوم الا وعندها تاثير مباشر على داك الشيء اللي غادي تعيش غدا. يعني انت خاصك تعرف انه اي حاجه مشيتي بالنسبه لك رمضان راه شهيوات، وبالنسبه لك رمضان راه اسراف، وانت شهرين قبل وانت كتوجد رمضان، راه في هذيك الشهرين وانت كتسقي في واحد الحاجه. فاش كتسقي في الافكار ديالك وفي العقليه ديالك. وهنايا عندنا جوج ديال، فاش كنهضروا على الفلوس عندنا جوج الانواع ديال العقليات، العقليه ديال الندره والعقليه ديال الوفره. تخيل معايا نتايا في هذا رمضان وقبل رمضان وانت كتوجد، تخيل معايا في هذا الوقت كامل وانت
كتسقي في عقلية الندرة، كيفاش غادي تكون النتيجة في نظرك؟ ولكن الا كنتي كتسقي في واحد الحاجه اللي غادي تنفعك في انه تسقي وتنمي وتبنى عقليه الوفره، كيفاش غادي تكون الحياه ديالك؟ اذا الانسان غير واحد اللحظه ديال التوقف مع الذات ديالو ويسول راسو. انت فاش كتقول لا انا الطبله خاصها تكون عامره، خاصني شهيوات عاد نقدر ناكل ونقدر باش نشبع، واش كتاكل كلشي داكشي؟ واش كتاكل كاع داكشي اللي محطوط في الطبله؟ اغلبيه ديال الناس مع الاسف كنهزو هذاك الشيء وكيلوحوهم في الدار وتزبل. واش ماشي حرام؟ هنايا شنو كيوقع؟ اول حاجه فلوسك، حيت هذاك الشيء اللي شريتي راه شريتيه بفلوسك، هادوك الفلوس راه كتهزهم وكتلوحهم في الطارو ديال الزبل. هذه اول حاجه. ثاني حاجه، انت فاش كتشوف هذيك الطبله خاصها تكون عامره، هنايا راه في الحقيقه شنو راه في القرار وفي العمق ديالك راه شنو كاين؟ راه كاين واحد النوع ديال الخوف من الندره، الخوف من انه ما يكونش عندك الخير. دونك هذاك الخوف هو اللي كيتحرك وكيقول لك لا انا خاص تكون عندي الطبله عامره. وفاش تيكون عندك هذاك الخوف شنو هنايا غيالمون شنو كاين؟ يعني انه عندك فكره انه الخير قليل، انه الخير ما كاينش. وفاش كتكون عندك هذه الفكره اوتوماتيكمون كتسقي في عقليه الندره، الشيء اللي ما كيخليكش انك تربح الفلوس او لا الا ربحتيهم كيمشيو. يعني غير في هذا السلوك غير في هذا السلوك اليومي اللي كيديروا اي واحد راه كيعزز في عقليه الندره. وفي الاخر دوز واحد شهرين ولا 3 شهور يقول لك انا ما عرفتش فلوسي كطير، انا ما عرفتش فلوس فين كيمشيو. راه انت اللي كدير سلوكيات من الاول اللي كيخليو هاد النتائج يوقعوا. غير نرجع نقول انه كاينين انواع ديال الناس، كاينين الناس اللي ما واعيينش بهذه المساله، كاينين الناس اللي ما عارفينش صافي لقاو ريوسهم كيديروا واحد الحاجه. هنايا سي لو مومون باش الانسان يوقف مع ذاته، حيت الانسان غير ما عارفش. وكاينين الناس اللي عارفين ومع ذلك هما باغين باغين هذا الطريق. هنايا كنقول دائما ان الحياه اختيار، انت واللي بغيتي تختار، ولكن عرف انه النتيجه ديال هادشي اللي كدير هو انه غادي يكون عندك مشاكل ماليه على المدى المتوسط ولا المدى البعيد. هادشي اللي تعرف، وديك الساعه انت اختار اللي بغيتي. هذا من جهه وحده اخرى، حنايا فاش كنقولوا رمضان وخاصني نتقدى وخاصني ناخذ، الناس اللي كانوا تياخذوا مثلا كيلو من الحاجه كيوليو تياخذوا 5 كيلو من الحاجه. علاش راه رمضان؟ نفكروا غير شي شويه بالمنطق. كنتي كتاخذ كيلو من الحاجه وكنتي كتفطر وكتغدى وكتعشى، كاينين الناس اللي تيديروا كاسكرون في رمضان كنفطروا المهم كنتعشاو، كاينين الناس اللي ما كيتعشاوش، المهم كنتسحروا نورمالمون غير بالعقل بشويه ديال العقل راه خاص الميزانيه تهبط، ماشي العكس، ماشي طلع. بما راه اصلا راه الانطلاقه غلطه. ولكن نقولوا انه كاينين الاعراف وكاينين التقاليد واخا نتقبلوهم. بما ان تكون عندنا الميزانيه فايته بواحد 20%، ماشي مشكل نتقبلوها ديال العراضات وعدا ديال دوك الحويجات اللي اكسبسيونيل نتقبلوهم. يعني تكون عندي ميزانيه زايده بواحد 20% ما كاينش مشكل. ولكن علاش رمضان الناس كتكون عندهم الميزانيه مضروب في 2 ومضروب في 3؟ علاش؟ باي منطق؟ وماشي ولا بدا عندهم بزاف ديال العراضات. يعني نفس العائله داكشي اللي كانت كتكونسومي قبل ولات كتكونسومي فوا 2 ولا فوا 3. هنا راه ما يمكن الانسان الا انه يربي في عقليه الندره. وانت كتربي في عقليه الندره راه باين المصير، راه باين كيفاش غادي تحدد المصير ديالك. وفي هذا رمضان حيتاش هو فرصه، رمضان راه فرصه ديال بزاف الحوايجات بغض النظر على الروحانيات وعلى العلاقه ديالنا مع الله سبحانه وتعالى، الا انه رمضان راه فرصه باش يغير الانسان واحد العادات اللي عنده هو. حيتاش راه ماشي عاده جا رمضان مره واحده في العام، وماشي عاده في هذاك العدد ديال الايام، راه ماشي من العادات، راه فرصه. وهذه الفرصه الناس اللي تعرفوا يستغلوها راه كيوصلوا لنتائج احسن.
وانت اذا بانت لك غير شهيوات وبانت لك غير ماكله وبانت لك غير شي حاجه في الاستهلاك واللي عنده تاثير على جيبك وتيمشيو لك فليساتك، راه غادي تدور في نفس المعمعه. علاش ما تستغلش هاد الفرصه ديال رمضان؟ علاش في رمضان بزاف ديال الحويجات كيوقعوا فيه؟ الطاقه ديال رمضان راه طاقه هدوء، طاقه سكون، اللي كتخليك تصفي ذاتك، اللي كتخلي عندك واحد الرؤيه، كتوضح لك الرؤيه. هذيك الطاقه ديال السكون الا عرفنا نستغلوها راه غادي تعاوننا اننا نزيدوا لقدام. ولكن حنايا نورمالمون رمضان راه طاقه سكون، لا في الذات ديالنا لا في الحياه اللي خاصنا نورمالمون نعيشوا. لا حنايا في رمضان عاد كتلقى الناس كلهم كتجري، كل الناس كلهم لي زومبوتياج بارتو، عاد كتلقى الناس تيخرجوا من مور الفطور، عاد كتلقى الناس حيويين وباغيين يديروا بزاف ديال الحويجات. ماشي هذا هو رمضان. ما تنقولش انه هذه الحاجه خايبه، لا بالعكس، غير هو التوازن. ما يمكنش رمضان نتايا دوزو كامل ونتايا غير كتفكر في كيفاش انك تستهلك، وبغيتي من هنا لقدام يكون عندك نتائج اللي في الحياه الماليه ديالك ايجابيه. راه ما يمكنش. راه انت كتمشي كتشري يا اما قبل رمضان بواحد، كاين الناس اللي تياخذوا قبل سيمانه، قبل 15 يوم، كاين الناس اللي شهرين قبل رمضان هما كيوجدوا كيشريو. هنا راه شنو اللي كيتحرك؟ راه كتحرك النزعه الاستهلاكيه، وهذيك النزعه الاستهلاكيه راه عندها علاقه بالتفكير الاستهلاكي اللي كنهضر عليه دائما. وانت عندك التفكير الاستهلاكي، ما تحلمش انك تمشي تستثمر نهائيا، حيت دائما هذيك النزعه الاستهلاكيه هي اللي غادي تحركك. وفاش كتحركك النزعه الاستهلاكيه اللي كيوقع لك انك واخا تمشي تستثمر فليساتك غادي يمشي. تقدر تستثمر في شي حاجه غادي تخدم واحد الوقيته، شويه غادي تطيح، ما غتبقاش تخدم. غتحط فليساتك في واحد الحاجه اللي كانت تبان لك انها خدامه وما تقدرش تخدم، وتقدر تخدم لواحد اخر وانت ما غاديش تخدم لك. كاينين بزاف ديال الحويجات اللي عندهم تاثير على الحياه الماليه ديالك، بمعنى وانت كتستهلك وانت كتمشي كتشري، رد بالك شنو كدير. عرف انك فاش كتشري داكشي اللي انت ما محتاجوش راك كتسقي في واحد النبته. شنو هي هذيك النبته؟ هما الافكار ديالك، واللي عندهم علاقه بالنوعيه ديال العقليه ديالك. وهذيك العقليه كيف قلنا الا هضرنا على المجال المالي، جوج انواع ديال العقليات: عقليه ديال الندره واللي عندها علاقه بعقليه الفقير، وعقليه الوفره واللي عندها علاقه بعقليه الغني. بمعنى الا كانت عندك هذه العقليه ديال الندره، كن على يقين ان التفكير ديالك غادي يكون فقير. وإلا كنتي كتشوف الامور بنظره واحده اخرى، كتشوف ان الخير كاين. لي غروند سيرفاس دائما كاينين. فاش نحتاج شي حاجه غادي نمشي نشريها، دائما كاين الخير. غادي نمشي نحتاج هذاك الشيء اللي غادي يزيد ليا اضافه، غادي نمشي نشري هذاك الشيء اللي غادي يزيد ليا اضافه. غادي نشري هذاك الشيء اللي غادي نحتاج، ماشي غادي نمشي نشري غير داكشي اللي غادي نكونسوميه. علاش؟ حيتاش عندي الفكره ديال انه رمضان غير ديال الاستهلاك، انه رمضان ديال الشهوات. راه ماشي مشكل، خلي شهوات ولكن بواحد الشكل متزن. دير الشهوات ديال داكشي اللي غادي تاكل، ماشي داكشي اللي غادي تهزو غادي تلوحو في الطابلو. بغض النظر هنا راه ما كنهضرش عاوتاني واش داكشي صحي ولا ماشي صحي، هذا موضوع اخر وماشي في الاختصاص ديال الصحه. لا الدين لا الصحه ماشي في الاختصاص ديالي، اللي اصلا رمضان راجع على قبلهم. وانما الا هضرنا على المجال المالي راه هادشي كلشي راه مترابط مع بعضياتهم. شي مترابط مع شي. خاصك تعرف انه السلوكيات ديالك راه عندهم تاثير على الحياه الماليه ديالك. صافي، بغض النظر على انك غير كتهز وكتخسر في هذاك الشهر، ولكن حتى العام الجاي راه غادي يوقع نفس الشيء. ودائما انت كتكون في نفس الدوامه. الا بغيتي تغير من الحياه الماليه ديالك، خذ بزمام الامور، غير من عقليتك. عرف بلي العقليه ديالك راه كاينين وانت كدير شي حويجات اللي تيبانوا لك سلوكيات وشي حاجه عمليه، ممكن انه تكون كتبان لك غير شي حاجه بسيطه، وانما اعرف بلي انها عندها جذور، عندها شي حويجات اللي انت كتسقيهم. وهذاك الشيء اللي كتسقي راه هو اللي غادي يتحكم، وهو اللي غادي يحدد فين غادي توصل من بعد. انت اللي غادي تقدر تختار واش
تبغي تستمر في عقلية الفقير، أو لا طور شي شوية من راسك ودوز العقلية ديال الوفرة والعقلية الغنى. راه الغنى والوفرة راه كتجي من الداخل، الا ما حسيتيش بيها نتايا من الداخل راه ما يمكن ليهاش انها تجلى في الحياة الواقعية ديالك. الا كان كيبان لك انه كل شيء غادي يسالي وكل شيء دغيا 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 غادي يمشي وحتى حاجه ما فيهاش بزاف، راه صعيب تجلاو الفلوس في الحياة ديالك، راه صعيب انك تنجح في الحياة المالية ديالك. نرجع نقول ان الحياة في الاول وفي الاخير اختيار، كل واحد كيختار فين باغي يوصل. ورمضان راه فرصة للناس اللي باغيين يستغلوها، فرصة الا بغيتي تطور من العقلية ديالك. السلوكيات اللي كديرهم بشكل يومي راه هما اللي غادي يحددوا فين غادي توصل من هنايا لقدام. رمضان هو جاي، ما خليتش لا فيديو حتى يبدا رمضان، حاولت ندير لا فيديو قبل من رمضان باش نخلي لك الوقت باش تراجع راسك قبل ما تطيح في هذه المسائل اللي هضرنا عليهم. من هنا لقدام فاش غتبغي تمشي تشري شي حاجه، فكر، خذ غير واحد 60 سكوند 60 ثانيه، خذها مع راسك. دابا انا غادي نمشي نشري هذا الشيء، واش هاد الكميه بصح كافيه هكا ولا غادي تزيد على داكشي اللي مولفينك، او لا غادي تكون زايده وغادي نلوحوها؟ سول راسك. واش حنايا في هاد رمضان اولا في هاد الطبله اللي غادي نوجدوا واش غادي ناكلوا كلشي ولا لا؟ تخيل، انا نبغي الناس يتخيلوا فاش ما ياكلوش هداكشي اللي محطوط في الطبله، يتخيلوا في ليساتهم راه هما اللي تيهزوهم وتيليحوهم في طاروت الزبل. دابا تخيل معايا نتايا كتمشي كضرب تماره على فلوسك، كيجيك واحد المدخول في الشهر وفي الاخر كتهزو كتلوحو بكل سهوله، كتلوحو في طارو ديال الزبل. واش تبغيها لراسك؟ بعض المرات كنديروا شي حويجات غير حيتاش حنايا ما عارفينش. خذ وقت مع راسك، حاول انك تراجع راسك، وفي اي حاجه غادي تبغي ديرها خذ غير واحد 60 ثانيه هضر فيها مع راسك. واش هادشي اللي كندير فيه خاصني نديرو ولا غير انا ديك النزعه الاستهلاكيه هي اللي كتحركني، هذاك انني خاصني نمشي نشري حيتاش غير ديك النزعه، ولكن راه بصح راك ما كتستهلكش، راه ما كتحتاجش هذاك الشيء كامل. وبالمناسبه الناس اللي خدامين عندهم مشاريع راه هاد المساله تيعرفوها مزيان، وكيعرفوا انه الاغلبيه ديال الناس مع الاسف عندهم هاد النزعه الاستهلاكيه، وفي رمضان كتكون طالعه. هذاك الشيء علاش يكونوا بزاف ديال لي زوفر والتخفيضات في رمضان. راه ماشي عبثا، راه قلت لكم رمضان راه ماشي عبث، جا مره في العام، راه ماشي من العبث. وهاد الناس اللي عندهم مشاريع وعندهم دي برودوي اللي تيبيعوهم راه عارفين هاد المساله، وعارفين في هذاك رمضان بحكم انه هاد النزعه الاستهلاكيه كتكون طالعه تيديروا بزاف ديال لي زوفر، تيديروا بزاف ديال التخفيضات. وهذوك الناس اللي عندهم ديك النزعه كيمشيو كيشريو وكيعاودوا يشريو وكيعاودوا يشريو. ولكن الناس اللي عندهم عقليه الوفره وفاهمين هاد المساله لا، تا هما تيستغلوا رمضان. الا جينا نشوفوا في المسائل اللي غادي نستهلكها والمسائل اللي غادي نشريها كيفاش كيستغلوا هذا رمضان. مثلا بغيت ناخذ ثلاجه تلفازه، بغيت ناخذ شي حاجه، انا عارفه رمضان جاي وعارفه باللي الناس كيديروا لي زوفر في رمضان، غادي نتسنى حتى لرمضان وغادي ناخذ. علاش؟ حيتاش انايا عارفه اصلا بلي محتاجه ديك الحاجه وخاصني نشريها، ولكن غادي نستغل الوقت المناسب. الانسان يفهم شنو واقع، يحاول يضبط راسو، غير يكون واعي. بعدا فاش كنكونوا واعيين التغيير كيجي شويه بشويه، ولكن فاش ما كنكونوش واعيين والريح اللي جاي يدينا، هنا فين كاين المشكل. دونك نرجع كخلاصه نقول ان رمضان راه ماشي عبث انه جا مره واحده في العام، راه ماشي عبثا بغض النظر على الدين، بغض النظر على هذه المساله راه ماشي عبث. والانسان هو اللي يعرف يستغل الفرص اللي كاينين، وعوض ما انك تمشي غير في الاستهلاك وتمشي غير في انني نشري وندير عراضات وندير هادي وندير هادي وندير هادي، حاول تستغل هذه الفرصه في انك ترجع لذاتك وتشوف هذاك الشيء اللي كديرو علاش اصلا كديرو، وحاول انك تستغل رمضان حيت راه هو من بين من بين الفرص اللي ممكن يعاونوك، يا اما انك
تزيد من الحالة المالية ديالك، أولا تغرق وتزيد تغرق وتعاود تغرق. وفي الأخير عاوتاني الحياة كلها اختيار، والاختيار ديالك وانت واللي حبيتي تختار. حتى ساليت لا فيديو وانا نتفكر واحد المسألة مهمة. هادشي اللي داز من لا فيديو تيخص رجال وعيالات، ولكن دابا عندي سؤال للعيالات: واش ضروري كل عام نشريو سوبيرة جديدة؟ واش ضروري كل عام نشريو جباب جداد؟ واش ضروري كل عام نشريو موعينات جداد؟ واش ضروري؟ واش عندك فعلا الميزانية ديال انك كل خطرة تشري هاد الموعينات وتشري هاد المسائل؟ واش ضروري؟ علاش؟ فين مشاو السوبيرات القدام؟ فين؟ واش كنهزوهم في هذاك العام بين رمضان ورمضان؟ واش كنهزوهم كنلوحوهم؟ واش كنهرسوهم؟ فين؟ علاش هاد الاسراف بهاد الدرجه؟ شنو اللي تيخليك بصح انك تمشي كل خطره تشري هاد الموعينات جداد؟ علاش؟ راه هنا اللي مرتبط، هادشي راه مرتبط بالنزعه الاستهلاكيه. وحتى الناس مع الاسف كيشوفوا لي ريزو سوسيو، كيشوفوا يوتيوب، كيشوفوا داكشي جديد، داكشي كيشحن عاوتاني بزاف هذيك النزعه الاستهلاكيه وتيمشيو تيشريو. علاش؟ واش ولا بدا اي وصفه شفتيها في يوتيوب ولا بدا تجربيها؟ علاش؟ كتهلكي صحتك، كتهلكي جيبك، كتهلكي رجليك اللي تيبقاو واقفين في الكوزينه. علاش؟ وكتهلكي المستقبل المالي ديالك. علاش؟ هذا قوس فتحته غير باش يكون فرصه ليك باش ديري وقفه مع راساتك. علاش هادشي كلشي؟ واش باش الناس يشوفوك بواحد الشكل؟ كاع يشوفوك هاد الناس بواحد الشكل، الا كنتي انت غادي تضرري في جيبك كاع اللي يشوفوك. واش هاد الناس كيجيو كيدقوا عليك يقولوا لك واش خاصك شي حاجه؟ ما كاينش اللي غادي يدق عليك، ما كاينش اللي غادي يدق عليك. انت هزي الهم لراسك، هزي الهم لصحتك، هزي الهم لجيبك، راه ما كاينش اللي غادي يهزولك. حبي ذاتك نتيا، ونهار غادي تحبي ذاتك نتيا ما غتشوفيش كيفاش واحد اخر غادي يشوف. حيتاش هذاك الا كان بصح كيبغيك وبصح كيحترمك راه غادي يبغيك كيف نتيا، ماشي ولا بدا كل عام نشري موعينات جداد. المهم هاد القوس غير باش فتحتو باش تكون عندك وقفه، باش ديري وقفه مع راساتك قبل ما تمشي تشري اي حاجه، وقبل ما تخسري فليساتك في شي حويجات اللي ماشي ولا بدا تستحقوا انك تخسري فيهم فليساتك، حيتاش انتي اولى بهذوك الفلوس. راه ماشي شي واحد اخر، ماشي باش النظره ديال واحد اخر يعجبو الحال هو اللي اولى، راه انتي اولى ووليداتك اولى.